صبر مروان بن الحكم بدأ ينفذ. إننا نقترب منه أكثر، ولكنه يهرب في كل مرة ولا يلبث في مكان مرتين. اسمع يا أنصاري، لن تستطيع الوصول إلى مالك بن الريب حتى لو عرفت مكانه إلا بالحيلة والخديعة التي قد تنطلي عليه. أتهون من قدري؟ بل أقول ما عرفته عنه. ما الذي تفعله هنا يا رجل؟ أنا مسافر. إلى أين؟ إلى مكة، لي أقارب أزورهم هناك. وما هذه الأشياء وهذه النقود؟ هي للتجارة، سأبيعها هناك في مكة. ألم تقل أنك ذاهب لزيارة أقاربك؟ أجل، لهذه وتلك. عمن تبحث؟ هل هناك أحد هنا؟ كلا، أنا أسافر وحدي. تسافر وحدك؟ بحصانين؟ فويس، أين أنت؟ انظر ماذا أحضرت لك. اهرب يا شباب، اهرب! الحقوا به! هيا! الحقوا به! أبك يا أنصاري؟ كنت أتساءل كيف سأعرف ابن الريب هذا من بين الفتاك الآخرين إذا هاجمنا. لا تقلق، سأرسل معك أحد حراس القوافل التي هاجمها سابقا. كيف تتركانه يهرب؟ رجل على قدميه وأنتما على الخيول. اذهبا وابحثا عنه مرة أخرى ولا تعودا بدونه. هيا! أكان هذا شذاذ الظبي اللص رفيق مالك بن الريب؟ ابن ماذا؟ ابن الريب؟ ومن يكون هذا ابن الريب؟ إذن كان هذا هو شذاذ. من؟ الرجل الذي هرب. لا أعرفه. اسمع أيها اللص، إذا دللتنا على مكان مالك بن الريب نطلقك. نعتني باللص، ولكنني لست بغادر. لا أعرف مكانه، ولو كنت أعرف لما أخبرتك بذلك، ولو كان في ذلك ذهاب رأسي. تبا لك، قاتلك الله. أتسمع ما أسمع؟ كأنه صوت الحداة وهم يزجون الإبل. جه، لندع هذه القافلة يا مالك، فأمرها غريب. ما الغريب في أمرها؟ كثرة إبلها وما تحمله، وقلة رجالها. ثم لما يمشون بهذا البطء؟ من تعب المسير وثقل أحمالها، فلنرح مما تحمل. لا أدري، ولكن هنالك ما يريبني بشأن هذه القافلة. قافلة كغيرها، ولن نفلتها بعد طول انتظار. إن أردت أن تبقى فلك ذلك، أما أنا فلا. لمن هذه القافلة؟ ومن أنت؟ إنها للحارث بن حاطب الجمحي، وأنا أمين عليها. قبحك الله وقبحها.
انزل انزل. نعم هو يا سيدي. ماذا تراني فاعلا بك يا ابن الريب؟ أيسأل عن هذا؟ ألست أنت القائل العبد يقرع بالعصا والحر يكفيه الوعيد؟ بلى بلى بلى، قلت هذا وأكرر: العبد يقرع بالعصا والحر يكفيه الوعيد. فإن أنزلتك منزلة العبد وقرعتك بهذه العصا أن تراك حرا، فأعدك بعذاب تتمنى حينه لو أن أمك لم تنجبك. ما مر يوم علي إلا وحمدت الله سبحانه وتعالى بأن ولدتني أمي لألقى أمثالك. ويحك، ألا تتبصر أي مآل أنت سائر إليه؟ كنت أختار مقاصدي، أما الآن فلا أبصر ولا أتبصر. أليس الأمر بيدك؟ بل بيد ابن الحكم حين أسوقك إليه وألقي بك عند قدميه. ما أحسبني سألقى مروان بن الحكم هذا اللقاء، فهو لا يحبني ولست بناشد رؤيته. فماذا تظن إذن؟ أظن بأنني في نهاية المطاف قاتلك. ويحك، تقول هذا وأنت الخالي من السلاح مقيد مكبل اليدين؟ ما قلت هذا إلا لأنني كذلك، فلو خليت عني حفظت حياتك. ما رأيت مأفونا مثلك يكابر في ضعفه وقلة حيلته. وما رأيت مثلك يزهو بنصر زائف سينقلب عليه. لا تدفعني إلى قتلك. لن تقدر، فقد أمرت بأن تسوقني إلى أسيادك، ولن تقدر حتى على هذه، فالميت لا يسوق حيا. ما زلت تكابر على ما أنت عليه؟ بل أنظر فيما سأكون فيه وتكون أنت. ما هي إلا ساعة نشوة وطرب تهنأ بها، فما أراه إلا زائلة عنك. بما تهددني؟ بما قلت. أطلقني، وإلا فإني قاتلك. خسئت. هذا صاحبك، علمته اللصوصية أم علمك؟ هذه العباءة جميلة ولا تليق بك. خذوه للسجن واحرسوه جيدا. في الصباح سأخذه بنفسي إلى المدينة ليرى فيه الأمير شأنه. لما إلى المدينة وابن الحكم في مكة؟ انتقل الوالي إلى المدينة. هذا حسن، فلا أحب أن أسجن في ذات السجن مرتين.
تسأل عن السجن ولا تسأل عن القبر. مفتاح السجن في يدكم، أما القبر فلا حيلة لكم فيه. سيدي، لقد أمسكنا اليوم بفرد من عصابته، فماذا نفعل به؟ بورك فيك. خذه إلى مكة مع هذا اللص وسلمه مال الحارث، أما هذا فدعه لي. خذوهما، هيا. وهكذا يكتمل نهارنا الجميل. كيف أمسكوا بكما؟ أين شضاض؟ لا أعرف، هرب قبل أن يقبضوا عليه. أتمنى أن لا ينالوا منه أو يقتلوه. أتظنهم قد أمسكوا بشضاض؟ ماذا؟ لو أمسكوا به لحبسوه معنا أو لقتلوه في مكانه. أتمنى لو أنه قد استخدم عقله وعاد للقبيلة سالما. يا رب، أتمنى ذلك. ما بك؟ يبدو أنه لم يستخدم عقله. أغيثوني! ساعدوني! ساعدوني، أغيثوني أرجوكم، أغيثوني! إنه الفاتك الأشر مالك بن الريب، لقد سرق حصاني وسرق مالي وكاد أن يقتلني. مالك بن الريب؟ كيف هذا وهو مع القائد الأنصاري في طريقهم إلى المدينة؟ لا أدري، لكني رأيت يده ملطختان بالدماء، وكان يلبس عباءة موشاة. أنتما ارصاهما جيدا حتى نعود بمالك بن الريب، وأنتما اتبعاني. أغثني، أغثني! بسرعة يا شضاض حتى نلحق بمالك. هيا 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 يا شضاض، بسرعة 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 بسرعة! هذا السيف الذي سلبته مني وتوشحت به، لا أقتلك إلا به. انهض، قم، فلست أقتلك إلا واقفا لأرى كيف تخر أرضا. أحقا تقتلني؟ أجل، فإن أخليت سبيلك وأطلقتك. ها؟ أتراني لا زلت مقيدا إليك وفي قبضتك؟ قد فاتك هذا. ما كنت لأقتلك حين أمسكت بك. ما كنت لتملك هذا، وإلا فعلت. فأنت دعني. لا تعد، لا تعد بشيء، فإنك لا تفي. ألا ترى؟ وقد يقتلك من بعثك. مقتلك بيدي أكرم لك.
أرى إنك لا تستحق حتى الموت. أنا أجدر منك بالحياة. قتل الأنصاري ورجال آخرون قتلوا معه، وأفلت مالك بن الريب وأصحابه. أفلتوا؟ هذا ما علمته من الجندي الذي نجا، وجئت كي أخبرك. قبحه الله، كان خيرا له أن يقتل مع من قتل من أن يأتينا بهذا الخبر الشؤم. كيف لي أن أواجه مروان بن الحكم؟ لماذا تواجهني يا أيها الحارث؟ حقا على مروان، أما الذي له فيعطى، وأما ما يراد فيمنع. فشأنكم يا آل مروان فاطلبوا سقاطي، فما فيه لباغيه مطمع. وما أنا كالعير المقيم لأهله على القيد، في بحبوحة الضيم أرتع. ولولا رسول الله أن كان منكم، تبين من بالنصف يرضى ويقنع. ما أجداك نفعا عتابك لمروان يا مالك، وإن طرق أسماعهم فلا يلامس قلوبهم، فإنه يتشدد في مطاردتك وكأنه يريدك فردا لا في عصبة. أجل، وأنى له أن ينال مني. لا أدري والله إلى أي مدى يقدر أن يحملك اعتدادك بنفسك هذا. ليس اعتدادا بالنفس، وإن كنت لا أنكره، بل أحس في قرارة نفسي بأن الله سبحانه وتعالى يرعاني ويكلأني، وهو العليم بأنني ما خرجت سعيا لسلطان أو جاه أو وراء مطمع زائل، بل لأقتص للمظلوم من جور وتجبر الظالم.